فين راجع بتيبر والله بقى حاجة بعده خميس أكتر من رجال فلوس من بلسان ريسي أكتر في سقي ناتو تشام نرى ريسي جزيسان الرايك أما دار سقية أكيسين دفاريسات دفتي دار سينو راجع بتوف ما نخنا قلتيبر أكل الرينا نا هم فين راجع بتأكل من راجع بتيان فراي نور كتير رجال ده نتون العرس بيبر والله خنا وانت خاف قوتي جرت وانتي والله بيتو بشان ترى طري أسن نغنيتي في الدي بشان سلا سجراك ستي بكا وانتي نكمل بكا دافع سنغالي سنة هنكيسين دوتو نعتها في وانت كم بتاني نو جوليب جتوا لي أكلنا رفنا لا جوليب أبنا أكلنا رفنا من خلنا راك قديم باني قناو أنا ولا أنا من جوريسي قودا قدابات وكل فلسي كريمة قوني أسين سنيا قوني أسين اسمك أيسي قناو متى من خلاه بيتاني سا إيه هاي متى من خلاه نيراي لما يلال قديه توما شاشون تون النيت إيه هاي بكار نوتي بليساني هاي أنا ما في كلام أنتو قبضة جرتي بكون ده بكتي أنتم متوتر أنا مجا والله دي سجارة خينا لا كبت دفارة وسين أنا راباس هاي نوردي سباق أقلتون هاي أنتم متوتر مدة فتيجي أمبيري كنت خنا أفرون أخوتي يلسينو في قبوسنا لوركني ما من رافلا خباتو خيانو بتنو يا ربي أبا من خيانا فتي خباتو خيانو بتني كنا ما نعتا سنيان كانت تقول ولا لي تنجرا ديرو بريدي خنا نتنتينا فنيسا هاي ماذا إيه؟ ماذا؟ بيري كندا خنا قبوا بيولسينو نخوتي جرا جران ستي مدة سنة رخدران بدجا كان قبيت سولارا رابطني نيجو تجرا يا؟ وانا رافدني بيخوان وبريدنا هي خنا فلتينا فني ويبر يا وجارتي بريد ورو جنگي سيجن كمي بيري كندا خنا لا كان اللي نياني خنو إلى أما لا كان كم دنيا مشروب بس كان يوم دنيا ما أتني تيمي تدو ما لا سويتا أنا سيجن كذا لا مدرسة نتي متيمي هاي عرّاسنا أوبسيدي ها أكمل تينو بسيا عرّاسنا أوبسي بيبا وصلنا نتسين كرسان أنا أوبسي ماليو الرومان ها؟ لساني ورّيس براسي كتجي روح أكاسي أيه أما أوبسي أوكي سجن كنيمي بيرك أنت خنان ناس الراول كتيسا ها؟ لكي ناول كتيسا ديس ورّا مي ناتو قبّي أكتر ردي ما ناتو أكتر ردي أوبسي أما دميتي ديريا غوغرا في فوتان على كم جوز هذا لا كساني ديرا ما غوغرا نكاي لا نابا هذا انت فاضي تمام نابا نابا كدو باتك ما جيرت يفتح نابا يتان ناقوبا يتان ها زبدي يا حبيبي سي Run. الرابط جاتي دي تويتني اسمي فني ذا هنقول من جاتي دي جيله كب دنما سين كب دجيس نراو والله كتير وطانا اسمه والله دم جار سره بدر جار سره